هذا ايش بيه ما يجاوب؟ يعني لازم اكو مصلحة يلا يجاوب. هلا ضلعي. هلا عمي، شلونك؟ والله مشتاق لك، شو اخبارك؟ حبيبي انا الاشواق. انت وين؟ والله بالبيت. تعالي اريد اشوفك. وين؟ اكو شي من وراك اجيله هيجي فارغة؟ ها؟ يعني اذا مشتاق لك واريد اشوفك لازم يكون مصلحة؟ لا يعني مو مصلحة، بس تعرف تعبان وشلون داري انام وانت خابرتني يا ابو ضلوع. انا عبالي الخوة تسوى بعينك. عمت عين الصديق الغرته فلوس وخرب كل ما المشى الخاطر مصالح. الصديق الما وقف لي بيوم محتاج هذا اعتبره تالف غير صالح. بس بالنسبة لصاحب جيبي مصلحتك تبقى يا يوم ما تخلص مصلحتك مني قابل فلس جيبي دوم. تعبان بقد ما تتلوك، تعبان لحد ميت حيل. مشكلة الطيبة اللي بقلبي ضيعتني وسهرتني الليل. موقف لاصحابي بشدتهم ابسط موقف ينكر كل شي طالبني بحق اصلا ماكو. وانا المطي دمعة رمشي شفت الويل سهر طويل دمعي يسيل وما حد مهتم من اصحابي. ما وقفولي بابسط موقف، ما وقفولي بابسط موقف. بس وقت الحاجة اندق بابي، بس مصالح بس تجارة بس عذاب وبس حقارة. كلها تبيع وصاحب غيره وكلها تدور جيب فلوس. ما حد منهم يهتم بيا، كلها الخاطر جيب فلوس، كلها الخاطر جيب فلوس، كلها الخاطر جيب فلوس، كلها الخاطر جيب فلوس. تبطل لا تجيني خلص جيبي هسه، دور غيري واحد تاخذ منه فلسه. مصلحتك لك خلصت وبعد ما يهمك شي هسه، يعني كل شي راح بعد يمي ما تمشي. كلهم مجربهم ماني عالمصالح بس يجون أصدقائي، بس مصالح كلها عالجيب الحنون. من أفلس كلها تبعد كلها عني تختفي، حتى يوم اللي أبكي أني كلها بيا تشتفي. بس أريد أحكي لك كلمة ورايد أبكي من جديد. هسه غير إنسان أني، هسه قلبي من حديد. راح أجرب دور الديم وراح أترك طيبة قلبي، راح أبدل كل أصحابي وراح أغير نفسي ودربي. الصديق ما وقف لي راح أقول له يلا باي. حالة حال الدمعة عندي وقعتها وبرضاي. هي تقارك تخلص تنداس ما ما توقف هالدنيا ما دام الكل. الصديق الما وقف لي بيوم ضيق هذا اصلا مو صديقي ومو كفو. والصديق الما يصارح بالغلط هذا عالخوة نزل اسمه لفو. الصديق اللي يوافي نشيله تاج وحتى من يغلط نقول احنا العفو. الصداقة انبنت على الحب والضمير، هي مو شهقة تجارة وتنشمر. اي ولو كل اللي شفتهم بس خداع، بس مظاهر كلها متكحلة بشمر. انا شترجى بعد من دنيتي مني كل الصوش لك حظ فقر. لا تجيني عمت عين الصديق الغرة فلوس، دور غيري واحد تاخذ منه بالزين. الصديق.